السلام عليكم ورحمه الله. باش كتعجبني الشركه ديال دي جي اي بالديفلوبمون والمفاجات اللي كاينين في لي برودوي ديالها، فاي برودوي كتحطو كيكون مديفلوبي على الفيرسيون اللي سبقاتو. وهادشي اللي غادي نشوفو اليوم مع المافيك اير 2. غادي نشوفو المميزات والعيوب ديالها، وإلا كانت عندك شي فيرسيون قديمه بحال المافيك اير او المافيك ميني، واش تستاهل انك دير ابجريد ولا لا. وسط البوكس ديال المافيك اير غادي نلقاو الشنطه اللي هي ديال الجلد وفيها اللوغو لتحت ديال دي جي اي مافيك درون اولا الاير كرافت اللي تغير الديزاين ديالها. وهذا الشيء غادي نشوفوه من بعد. 3 ديال لي باتري مع الملتي تشارجر، جوج هنا وواحد مركب في الدرون. كذلك كنلقاو الباك ديال الاندي فلتر اللي فيه 3 ديال الاندي فلترز، الشارجور والكيبل ديالو. هاد التويشيه هذه اللي في الصراحه في الاول ما كنتش عارف علاش كتصلح، ولكن هاد اللعيبه ممكن انك تركبها على الباتري وكيولي عندك الباتري باور بانك كتقدر تشارجي عليه التليفون او لا الريموت. والبروبيلرز اللي هما جوج ديال الانواع، وحدين اللي كيدوروا مع عقارب الساعه واللي كتكون فيهم هاد السيركل هذا، وجوج اللي كيدوروا عكس عقارب الساعه واللي ما كيكون فيهم حتى شي علامه. اول حاجه غادي نبداو بها هي الاير كرافت. فكيف ما كتشوفوا الديزاين ديال المافيك اير 2 تغير تماما على الديزاين ديال المافيك اير، فرجع كيشبه المافيك برو والمافيك ميني. وانا بصراحه كنت كنتمنى لو كان ديفلوباو في الديزاين القديم ديال المافيك اير، لانه كان كلاسيك وكان كيميز هاد الفيرسيون ديال المافيك اير. فاول نظره خارجيه غادي تلاحظ ان الكاميرا فيها 6 ديال الاوبستاكل افويدنس، فعندنا جوج اللور وجوج لتحت وجوج لقدام، وكذلك عندنا السنسر ديال لامب خاغوج. ثاني حاجه عندنا هاد اللامب ليد، وهاد اللامب كتساعدك في الليل انك الا كنتي مطير في الليل في شي بلاصه فيها الظلام فكيمكن لك تشعل هاد الليد وتعرف الدرون ديالك فين هي. على اليسار عندنا المدخل ديال اليو اس بي سي، وعلى اليمين عندنا البلاصه ديال الميموري كارد. واحد الحاجه مهمه فالمافيك اير 2 كتجيب انترنال ستورج ديال 8 جيجا، فإلا قدر الله شي نهار ونسيتي الميموري كارد فعندك ديك 8 جيجا ممكن تصور بها كاع داكشي اللي بغيتي. اما بالنسبه للجيمبل فحتى هو طرا عليه واحد التغيير في الشكل الخارجي، ولكن بنفس لا تكنولوجي فهو جيمبل 3 اكسس. ولكن الكاميرا اللي كاين على هذا الجيمبل هي اللي وقع فيها واحد النقله نوعيه من طرف شركه دي جي اي. فهما انتقلوا من 12 ميجا بكسل اللي كاينه في المافيك اير ل 48 ميجا بكسل اللي كاينه في المافيك اير 2. فماشي الدوبل او لا تريبل، فالكواليتي في 4 ديال المرات. بسنسر اللي الحجم ديالو 0.5 انش من نوعيه سيموس، وعليه واحد اللانس وايد انجل 24 ملم بابيتشر ديال 2.8 كتبقى فيكس ما كتغيرش. وبطبيعه الحال الكاميرا ديال الدرون كتصور لنا فوتو وفيديو. فبالنسبه للفوتو الكاميرا كتصور من 12 حتى ل 48 ميجا بكسل في الرو والجي بيك، وكذلك كتصور بديفرنت فوتو مودز بحال البانوراما، سمارت فوتو واللي هي بحال تقريبا الاتش دي ار، غير هنا كديك الكالر كوريكشن واحد شويه للتصاور، الاي اي بي او لا اوتوماتيك اكسبوجر براكيتنج. في هذا المود كتاخذ لك 3 او لا 5 ديال التصاور كتدمجهم مع بعضياتهم باش كتعطيك الصوره بهاي دايناميك رينج. اما بالنسبه للفيديو فالكاميرا كتصور من فول اتش دي حتى ل 4K، ففي 4K كيمكن لك تصور حتى ل 60 فريم بير سكند. اما بالنسبه للفول اتش دي فكيمكن لك تصور حتى ل 240 فريم بير سكند، يعني سوبر سلو موشن.
Battery level is low. The aircraft will go to the home point in 10 seconds. اما بالنسبه للكلر بروفايل فللاسف المافيك اير 2 ما فيهاش اللوج، وهذا هو الديفو الوحيد بصراحه اللي كنشوف انه ما فيهاش اللوج. ففيها ديسيني لايك اللي كيعطيك الوان باهته شي شويه، كيعطيك واحد المجال فين دير الكلر كوريكشن. وكذلك فيها نورمال كلر بروفايل اللي كيعطيك الوان طبيعيه، وال HDR. ولكن في ال HDR في 4K كيمكن لك تصور غير 30 فريم بير سكند ماشي 60 فريم. اما بالنسبه للسينماتيك كونتنت فالكاميرا كتصور هايبر لابس ماشي 2K او لا 4K، فكتصور هايبر لابس كيوصل حتى ل 8K. في اغلب الاحيان لي كاميرا اللي كاينين في هاد لي درون الصغار ما كتوقعش منهم شي كاليتي او لا شي دايناميك رانج اللي كيكون واعر بزاف، خصوصا ملي كتجي تصور في الليل او لا في اللو لايت، لانه مهما كان العدد ديال الميجا بيكسل طالع بزاف فالسنسور كيبقى صغير ماشي بحال الفول فريم او لا سوبر 35. هادشي اللي كيخليك تواجه بزاف ديال المشاكل وكتضعف لك الكاليتي ملي كتجي تصور في الليل. ولكن المافيك اير 2 كان عندها واحد الراي واحد اخر، وانا جربتها صراحه في التصوير ديال الليل وفاجاتني. نخليكم مع اللقطات. ودابا غادي نجيو لواحد المشكل اللي كيعانيو منه بزاف ديال الدرون بايلوت، واللي هو مشكل الباتري لايف. فالشركه ديال دي جي اي طورات هذه القضيه في هذه الفيرسيون، فجابت لنا واحد الباتري اللي حطم السكور في كاع الباتريات اللي سبقوا من شركه دي جي اي. الباتري ديال المافيك اير 2 كيشد حتى ل 34 دقيقه، و34 دقيقه كيمكن لك تصور بها كاع داك اللقطات اللي في بالك وانت مرتاح، ما كتبقاش كل ساعه كيخصك تبدل الباتري. الابداع ديال شركه دي جي اي ما وقفش غير حد هنا، فهي بدعات حتى في الريموت كنترول. الريموت اللي نزل مع المافيك اير 2 هو واحد الريموت جديد واللي مختلف تماما على كاع الريموت اللي نزلوا من قبل من شركات دي جي اي، فهو قريب شويه من سمارت كنترولر وحتى تكنيكمون نديفلوبي على الريموت القديم. اول حاجه الحجم ديال هذا الريموت مرتاح ومناسب تماما للشده ديال اليد. اما بالنسبه فين كدير التليفون ديالك فهو من الفوق كتجبد هذه اللعيبه هذه وكتركب عليها التليفون. واحسن حاجه في هذا الريموت هي انك تقدر دير التليفون ديالك والبوشيطه ديالو، لانه في الريموت القديم كنت كنعاني من هذه القضيه، كل مره كتبغي تصور خصك تجبد التليفون من البوشيطه ديالو وتولي تردو. اما بالنسبه للكونيكشن ديال هذا الريموت مع الدرون فهو كيتكونيكطا بواحد تكنولوجيا جديده اللي سميتها الاوكيو سينك 2، ماشي بحال الريموت القديم اللي كان في المافيك اير واللي كان كيتكونيكطا بالواي فاي. وبهذا الاوكيو سينك 2 كيمكن لك طير الدرون على بعد مسافه كيوصل حتى ل 6 كيلومتر. بطبيعه الحال هذه المسافه كتختلف الا كنتي اوبن سبيس ولا مثلا في وسط المدينه في وسط لي زوبستاكل، فاكيد الا كنتي في وسط لي زوبستاكل او في وسط الموبلات كتقلل هذه المسافه. واخيرا المافيك اير 2 ما كتخدمش على لابليكاسيون ديال دي جي اي جو، فهي كتخدم على واحد لابليكاسيون جديده اللي سميتها دي جي اي فلاي. هاد لابليكاسيون اللي فيها بزاف ديال المميزات ممكن نديروا عليها شي حلقه بوحدها. ودابا غادي نجاوب على واحد السؤال اللي هو علاش المافيك اير 2 هي احسن درون بالنسبه ليا كاستخدام شخصي. فانا كنفضل المافيك اير 2 لجوج ديال الحوايج. اول حاجه واللي هي الثمن مع الكواليتي اللي كتعطيك، فالا قارنتيها مع المافيك برو 2 ما كاينش شي اختلاف بزاف من غير اللوغو وشي حوايج كتمتاز بهم المافيك برو 2. ولكن بالنسبه للثمن فالمافيك برو 2 هي الدوبل ديال المافيك اير 2. والنقطه الثانيه هي الحجم ديالها، فالحجم ديالها صراحه مناسب انها تبقى ديما معايا، فانا كنخليها ديما مع الاكويبمنت ديالي، سواء سافرت سواء مشيت فين ما مشيت كتبقى ديما معايا. هذا ما كان بخصوص المافيك اير 2. كنتمنى من الله يكون عجبكم هذا الريفيو، وما تنساوش تابوناو وديروا الجيم وتبارطاجيو مع صحابكم اللي تعاملوا الفائده، وتعطيونا ارائكم في لي كومونتير. كان معكم الحسن امواج، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.